فيلمنا بيبدأ في وقت بدري من الصبح. أنا تصحى على ابنها جين وهو طالع على سريرها. كان عايز ينزل يعوم معاها في البسين، بس هي تفكره إنها لازم تروح الشغل وهو لسه في الحضانة. في اللحظة دي أنا تسمع صوت رعد عالي جدا، فتقرب من الشباك علشان تشوف إيه اللي بيحصل. المطر نازل تقيل والشارع بدأ يتملي مية، بس أنا تفتكر إن الوضع لسه مش خطير للدرجة اللي تلغي يومها. تبدأ تحضر الفطار وتتخانق شوية مع شقاوة جين المزعجة. أمها تكلمها تطمن عليها، وأنا تطمنها وتقول لها إن كل حاجة تمام. وهي بتطبخ أنا تسمع صوت مية غريب وتفتكر إنه جاي من الحمام. أول ما تلف تتصدم لما تلاقي المية مالية الأرض كلها. المدينة غرقت والمية وصلت لشباك شقتها، ويطلع إعلان من إدارة العمارة يقول إن المية وصلت للدور الثاني في 7 عمارات، والدور الثالث في 3 عمارات تانية، ويطلبوا من السكان المتأثرين يطلعوا للأدوار العليا علشان المصاعد وقفت. جين يفضل يتكلم بصوت عالي ومتحمس وعايز يلعب، فأنا أخيرا تعصب وتحطه فوق الترابيزة وتزعق له علشان مش بيسمع الكلام. بعد كده تبدأ تلم حاجتها وتلاحظ إن المية بدأت تغطي رجليها. في الوقت ده يجي لها اتصال من واحد مسؤول أمن في شغلها، ويقول لها إنه جاي ينقذها بنفسه، ويطلب منها ما تضيعش وقت في اللم وتركز بس إنها تطلع فوق مع جين. فجأة المكالمة تقطع والنور يقطع في العمارة. أنا تمسك شنطة صغيرة وتحط فيها دواء جين، وبعدها تدور عليه بسرعة. تلاقيه مستخبي في الدولاب وزعلان، فتعتذر له على الزعيق وتقنعه يطلع وهي شايلته على ظهرها. لما يخرجوا من الشقة يلاقوا الجيران كلهم طالعين بشنط وسفر. أنا تناور بينهم وهي بتجري في الطرقة علشان توصل للسلم بسرعة، لكن للأسف تلاقي زحمة كبيرة واقفة قدام السلم ومش راضية تتحرك. أنا وهي في قمة اليأس تجري للناحية التانية من الطرقة وتشوف إن كل العمارات اللي حواليهم في نفس الحالة. توصل لسلم الطوارئ وتبدأ تطلع لفوق. جين يشوف ناس بتعوم في المية، فأنا تبدأ تغني له علشان تلهيه. بعد ما يطلعوا كذا دور تتصدم لما تلاقي السلم مقفول بحاجات كتير. تحط جين على الأرض وتبدأ تعدي فوق الحاجات، لكن رجليها تتزحلق وتقع على وشك الوقوع. لحسن الحظ تقدر تمسك نفسها، لكن لما تشوف جثث في المية تدرك قد إيه الموقف خطير وتقرر ترجع تاني. وهم ماشيين في طرق الدور تاني تلاقي ناس كتير داخلة شقق علشان تستخدم الحمام، وفجأة تسمع حد بينادي على اسمها. تبص وتلاقي رجل الأمن واقف قريب منها ويدور عليها. أنا تحاول تجري ناحيته، لكن في اللحظة دي تاخد بالها إن جين دخل مع الزحمة جوه شقة تانية. تدخل وراهم وهي مرعوبة وتفضل تدور على ابنها بجنون، وفجأة تتجمد مكانها لما تشوف موجة ضخمة جاية ناحية الشباك. المنظر ده يرجع لها ذكرى قديمة لما كانت محبوسة تحت المية في عربية مع جوزها جوان. الموجة تكسر الشباك وتدخل الشقة بقوة وتخبط ناس كتير وهي بتغرق المكان. أنا تضيع منها الشنطة وتحاول تعوم ناحيتها علشان تجيبها، لكن الشنطة تطفو وتطلع من الشباك المكسور. وأنا تحس إنها محتاجة نفس. تلاقي فراغ صغير بين سقف الشقة والمية، فتاخد نفس عميق وتغطس تاني وهي بتدور على جين. في أوضة تانية تلاقي ابنها فاقد الوعي. تمسكه بسرعة وتجري ناحية الباب، تحاول تفتحه بكل قوتها، لكن الباب مش راضي يفتح وبتفقد الوعي هي كمان. في اللحظة دي رجل الأمن هاي جو يفتح الباب ويفوق أنا ويساعدها تطلع من الشقة. يعوموا لحد السطح ويطلعوا فوق سور البلكونة ويرجعوا تاني للطرقة. هاي جو يعمل إسعافات أولية لجين ويفوق، والولد يعيط ويتمسك في أمه بقوة. هاي جو يصورهم ويبعت تقرير للشركة يأكد فيه إن الباحثة الأساسية بخير. بعد كده التلاتة يكملوا طريقهم، وجين يعترف إن المية فكرته باليوم اللي أبوه غرق فيه جوه العربية. وهم طالعين لفوق هاي جو يقول لهم إن في طيارة هليكوبتر جاية تنقذهم، ويشرح لهم إن من 3 ساعات نيزك ضرب القطب الجنوبي والتلج اللي داب ماشي ناحية الشمال مع مياه البحر. الحكومة كانت عارفة بالموضوع وسكتت علشان ما كانش في إيدها أي حل، وده معناه إن نهاية البشرية قربت. أنا تتصدم ومش مصدقة الكلام، فهاي جو يقول لها إن شركتها مش مجرد معمل ذكاء اصطناعي، شغلها الحقيقي كان خلق جيل جديد من البشر. كان في شخصين بس شغالين على محرك المشاعر، أنا ومديرها اللي مات في الفيضان مع ابنه. أنا تحاول تشرح إن المحرك لسه في مرحلة التجارب، لكن هاي جو مش مهتم. يقول لها إن باقي الفرق خلصت مهمتها، وإن الأجسام البشرية الجديدة خدت عقل وقدرة على التكاثر، وفضل لها بس المشاعر. الكلام يتقطع لما جين يقول إنه محتاج يدخل الحمام، فيجروا بسرعة على أقرب شقة. أنا تستغل الفرصة وتستلف موبايل هاي جو وتكلم أمها وتقول لها إنها بتحبها. فجأة يسمعوا صوت غريب في الحيطان، وأنبوبة الغاز في المطبخ تنفجر. الغاز يبدأ يملى الشقة، فيجروا بسرعة بره. الشقق اللي حواليهم تبدأ تنفجر والنار تنتشر في الطرقة من الناحيتين. هاي جو يقف على سور البلكونة علشان يطلع للدور اللي فوق. أنا تحاول تسلمه جين، لكن الولد يتشبث فيها ومش راضي يسيبها، وده يخليها تقع في المية. ذكريات الحادثة القديمة ترجع لها تاني، لكن أنا تقدر
تقدر تطلع على السطح وتمسك في يافطة، وبعدها تعوم تاني ناحية العمارة، وساعتها تسمع صوت طفل اسمه جيسو بيعيط وبيطلب مساعدة من جوه الأسانسير. أنا تحاول تفتح باب الأسانسير بإيديها لكن من غير فايدة، فتجري على الدور اللي فوق علشان تلاقي أي أداة تساعدها. وفي اللحظة دي تشوف شوية بلطجية طالعين من شقة وبيتكلموا عن إنهم هيهجموا على الناس. أنا تخاف وتجري بسرعة تنزل لتحت تحاول تفتح الأسانسير تاني، لكن المية دلوقتي مغرقاه تقريبا، وجيسو ما بقاش بيرد. فجأة موجة كبيرة تخبط في العمارة وأنا ترجع تاني تحت المية. المنظر يرجع لها ذكرى قديمة لما كانت محبوسة في عربية غرقت وكسرت الشباك، وجوان قال لها تعوم لقدام وهو ياخد جين، لكن جوان تعب فجأة ومعرفش يكمل عوم، فإدى جين لأنا وقال لهم يمشوا من غيره. في الحاضر أنا تطلع على السلم وتجري بسرعة علشان توصل لجين وهايجو. جين شكله تعبان جدا ومحتاج الدواء بتاعه، والدواء ضاع منها قبل كده. أنا تشيله وتجري على الشقة وهي مصممة تلاقي أي حل. هايجو يحاول يمنعها ويفكرها إنهم يقدروا يعيدوا الطفل علشان كل بياناته موجودة، لكن أنا ترفض تسمع الكلام وتدخل شقة عشوائية وتاخد حاجات من المطبخ وتعمل خلطة دواء شعبي وتحطها في بق جين. فلاش باك تاني، أنا بتكلم مديرها هان مو وبتقول له إنها عايزة تسيب جين. هان مو يسألها هل ده بسبب موت جوان، وأنا ترد إنها أصلا قابلت جين بسبب الشغل وإنها مش شايفة نفسها أم. هان مو يقول لها إن محدش بيبقى جاهز يكون أب أو أم، ويأكد لها إن محرك المشاعر خلاص اكتمل، كمان كام شهر والشركة هتاخد الأطفال. وهان مو يتساءل هل كان المفروض أصلا يخلقوهم. نرجع للحاضر، جين يحس إنه أحسن بسبب الدواء اللي أنا عملته، ويعترف إنه أحيانا بيحب يكون عيان علشان أمه تركز معاه. يبصوا بره ويتفاجئوا إن الشمس طلعت والعاصفة خلصت. هايجو يبلغ أنا إنها هتتودى لمكان إيواء، لكن جين مش هيروح معاها، ويعترف إنه ما جاش علشان مهتم بالبشر الجداد، هو جه علشان يشوف أنا هتعمل إيه مع جين. كمان يحكي لها إن أمه سابته وهو صغير. فجأة الدنيا تضلم تاني والشتاء ينزل بقوة والمية تبدأ تعلى بسرعة مرعبة جوه العمارة. التلاتة يجروا على السلم بأقصى سرعة ويبعدوا عن المية شوية. أنا تشوف زوجين الست فيهم حامل وبيطلبوا مساعدة في الطرقة، لكن هايجو يجبرها تكمل وما تبصش وراها. جين يسأل أمه لو كانت حاسة بنفس الإحساس وهي حامل فيه، السؤال يكسرها وتدخل في انهيار. لما هايجو يحاول يطمنها أنا تزعق وتقول إنها مش هتسيب ابنها. هايجو يشرح لها إن بعد موت هام مو مع ابنها، جين بقى الأمل الوحيد للعلماء علشان يكملوا خلق بشر جدد. بعد كده يوصلوا لسطح العمارة يدوروا على الهليكوبتر، وهايجو يقرأ التعليمات اللي بعتتها له الشركة. الأولوية القصوى هي منع انقراض البشر، وعلشان كده لازم أنا ترجع المعمل فورا وتكمل محرك المشاعر. فريق الأمن اللي جه مع الهليكوبتر ينادي على جين باسم نيومان 77 ويسحبوه من حضن أنا. الرجالة يمسكوها وهي واقفة بتتفرج في انهيار على ابنها وهو متكلبش. أنا تصرخ وتترجى هايجو يساعدها، فيكشف لها الحقيقة. هان مو ما ماتتش، هي هربت ومعاها بنتها لأنها فضلت تموت ولا تسيب بنتها. الرجالة يدوا جين حقنة تخليه ينام ويبدأوا يحلقوا له شعره. أنا تنهار وتطلب الرحم وتترجاهم يسيبوا لها جين على الأقل لحد ما يوصلوا لمكان الإيواء، لكن الحراس يقولوا لها إن مفيش أي مكان إيواء أصلا. وفجأة يضربوا هايجو بالنار ويقع قدامها. يتضح إن كل الناس هتموت هنا وأنا بس هي اللي مسموح لها تهرب. بعد ما أنا تودع جين للمرة الأخيرة، الرجالة يفتحوا راسه علشان يطلعوا البيانات ويحطوها في صندوق. الهليكوبتر تطير وما فيهاش غير الطيار والصندوق وأنا، اللي تكتشف إن نضارة جين لسه في جيبها. والعاصفة العنيفة تغرق كوكب الأرض كله، و7 صواريخ تطلع من الأرض شايلة العلماء اللي فاضلين من المشروع. رسالة مسجلة من المدير هوي سو توضح إن بعد 15 دقيقة آلاف شظايا النيازك هتقع على الأرض ومعظم أشكال الحياة هتنتهي. العلماء لازم يكملوا المشروع علشان البشرية تتطور وتعرف تعيش. الفريق قدر بالفعل يطبع أجسام بشرية كاملة، بس ناقصهم المشاعر. الهدف إنهم يجيبوا أم وطفل يبدأوا بيهم مجتمع جديد، والطفل خلاص اتعمل، فاضل بس الأم. أنا تقترح يبدأوا محاكاة يحطوا فيها الأم في مواقف صعبة تخليها تحاول تنقذ ابنها مرة ورا مرة علشان يجمعوا كل المشاعر في وقت قصير. وقبل ما شظايا النيازك تضرب الصاروخ، أنا تدخل المحاكاة وتصحى على السرير. المرة دي المية كانت بتغرق الشقة من الأول، وبرضه يجي لها نفس الاتصال من هايجو وبيقول لها إنهم جايين ياخدوهم. أنا تفتكر كلامها مع هان مو وتفهم إن الحراس هياخدوا جين منها. بعد ما تاخد الدواء، أنا تقول لجين يسمع كلامها وما يمشيش ورا أي حد غريب. جين يعيط ويقول لها إنها بتكذب، ويسألها ليه هو كل
كل يوم عنده 6 سنين. أنا تتجاهل كلامه، تشيله وتجري على السلم، لكنها تلاقي الناس مليانة من الناحيتين، وفجأة موجة ضخمة تخبط في العمارة. أنا تمسك جين جامد وتعوم لحد السطح وتساعده يطلع فوق السور ويوصل للطرقة، وبعدها هي كمان تطلع، لكنها فجأة مش تلاقيه قدامها. أنا تجري في الطرقة تدور عليه، لكن موجة قوية تخبط المكان وتجبرها تقف. تبص بين العمارات وسط المية وتشوف جين بيحاول يعوم لوحده. أنا ترمي نفسها في المية، لكن الطيار قوي ومش قادرة توصل لجين. وأول ما تشوف الهليكوبتر في السماء تفتكر المحاكاة اللي فاتت وتلاقي نظارة جين في جيبها. فجأة عربية طافية تخبطها من ورا وتقتلها، والمحاكاة تتعاد من الأول. بعد شوية هاي جو يعمل لآنا ضغط على الصدر علشان تفوق. رقم 787 ظاهر على قميصها، وده معناه إن دي عدد المرات اللي فشلت فيها في المحاكاة. هاي جو يوريها صورة كان مصورها قبل كده، والصورة بتوضح إن جين كان ماشي مع الناس، وإن الطفل اللي في المية ما كانش هو. أنا تجري فورا تدور على جين، ولما هاي جو يحاول يمنعها تخطف المسدس منه وتضرب في الأرض وتطلب تفسير. الشقق تبدأ تنفجر، وانفجار يوصل لأنا ويموتها تاني. في المحاكاة رقم 1931 أنا كانت هتقع من البلكونة، بس هاي جو يمسكها في آخر لحظة، لكن أنا ترفض تمشي معاه علشان خايفة ياخد ابنها، فترمي نفسها في المية. تشوف جين واقف في بلكونة تانية وراجل ماسكه، فتعوم تاني وترجع للعمارة. وهي معدية جنب الأسانسير تسمع صوت جيسو محبوسة جواه تاني، تحاول تفتح الأبواب بس ما تنجحش وتغرق وتموت. أنا تحاول تنقذها في كل مرة وتموت في كل مرة. دلوقتي هي في المحاكاة رقم 407 تطلع فوق وتدخل أوضة النظافة وتجيب عصاية مكنسة تكسرها وتستخدمها وتفتح بيها الأسانسير. أخيرا جيسو تطلع وتعوم، وسوا يطلعوا الدور اللي فوق. بعد كده يجيبوا هدوم ناشفة من شقة قريبة، وجيسو تقول لأنا إنها سمعت الحرامية بيتكلموا عن طفل. أنا تجري ناحية الصوت، لكن تفتكر إن في المحاولة اللي فاتت الحرامية قتلوها. المرة دي تحاول تدخل بهدوء، بس الرجالة يشوفوها. تسألهم عن جين بس يتجاهلوها ويحاولوا يخرجوا من الشقة. في اللحظة دي هاي جو ينادي عليها من بلكونة مقابلة، وأنا تحاول تلفت نظره، فالحرامية يسحبوها لجوه علشان ما تتكشفش. بعد ما تشوف أصحاب الشقة مغمى عليهم، أنا تضرب واحد من اللي ماسكها وتحاول تهرب، بس التاني يهجم عليها ويزقها على الدولاب ويبدأ يخنقها. أنا كانت قربت تموت والمحاكاة قربت تعيد، لكنها تلاقي شاكوش وقع من الدولاب، تمسكه وتضربه بيه على دماغه. للأسف الحرامي التاني يسحبها والاتنين يستعدوا يقتلوها، وفجأة جيسو تظهر على الباب ومعاها هاي جو اللي يقدر بسهولة يسيطر عليهم ويرميهم من الشباك. لكن أنا لسه ما عرفتش أي حاجة عن جين، وهي بتفتكر إنها كانت مدياه الدواء اللي عملته. أصحاب الشقة يدوها زجاجة فيها باقي الخليط. أنا تطلب من جيسو تمشي معاها لأن الشقة دي هتتغرق قريب، لكن جيسو تقول لها إن دول جدودها وإنها هتفضل معاهم. بعد مكالمة من الشركة هاي جو يبلغ أنا إن فريقه هيجي بمركب ويفتش العمارة كلها علشان يدوروا على جين. أنا تفتكر إزاي الطفل اتفتح قدامها وتقرر إنها لازم توصل له قبلهم، علشان كده تكمل تدور في كل دور. دي دلوقتي المحاكاة رقم 7993، وهي بتدور تلاحظ إن أفراد الأمن بيطلقوا النار على الحرامية. في الدور اللي بعده تلاقي رسومات أطفال على الشيط، وتفتكر إزاي جين كان بيرسم رسمة حب ويبعتها لها على التابلت. تكمل طريقها وتكتشف إن الست الحامل ولدت خلاص، فتساعدها تشيل البيبي وتديهم الجاكيت بتاعها. وهي خارجة تشوف الزوج راجع ومعاه مية دافية علشان يغسل ابن. المشهد ده يخلي أنا تحس بالذنب وتفتكر كل المرات اللي كانت بتتجاهل فيها جين، وتفتكر إنه كان دايما بيبعت لها رسوماته على الموبايل. تمسك تليفونها بسرعة وتتصدم لما تلاقي آلاف الرسومات كلها بتصورها وهي سايبة جين وبتمشي بالهليكوبتر. في اللحظة دي هاي جو ينادي من دور تاني ويقول إنه لقى جين. أنا تجري بسرعة علشان تشوفه، لكن أول ما تدخل الشقة أفراد الأمن يهجموا عليها من ورا ويمسكوها. هاي جو يقول لها إنهم هيصحوها فوق السطح علشان تودع، وأنا ترد عليه وتفكروا إنه بيموت فوق السطح في كل مرة. ساعتها يتكشف إن دي المحاكاة رقم 13417، ولما هاي جو يحاول يسأل أكتر أفراد الأمن يزقوه ويرموه بره. وهو راجع هاي جو يبدأ يشوف مشاهد من المحاولات اللي فاتت، يمسك تمثال من على رف ويضرب بيه أفراد الأمن، لكن واحد منهم يفوق بسرعة ويحاول يضرب هاي جو برصاصة في دماغه. أنا وهي لسه تعبانة تمسك مسدس واحد تاني وتضرب نار وتنقذ هاي جو. بعدها هاي جو يديها حقنة تفوقها تماما ويسألها إيه اللي بيحصل. أنا تحكي له كل حاجة وتقول له إنها بتفشل تنقذ جين في كل مرة، وتقول له كمان إنهم اتكلموا الكلام ده أكتر من مرة وحاولوا يحاربوا أفراد الأمن سوا، لكنهم كانوا بيموتوا في كل محاولة. أنا تخاف إن جين ما يكونش عايز يشوفها، لكن هاي جو يقول لها إنه متأكد إن الطفل مستنيها. في المحاكاة رقم 21499 أنا
وهايجو يدخلوا في تبادل نار مع أفراد الأمن تاني. هايجو يقترح يجربوا حاجة مختلفة فيطلعوا من الشباك ويروحوا لدور تاني. وهم بيجروا في الممرات هايجو يتخانق مع واحد من الأمن بإيده ويقرر يفضل ورا علشان يشغلهم ويسيب أنا تكمل تدور على ابنها. أنا تدخل شقة فاضية وفجأة أفراد أمن تانيين يهجموا عليها ويمسكوها، لكن موجة مية كبيرة تكسر الشباك وترميهم كلهم بعيد. أنا تبقى حرة وتعوم تدور على جين بس ما تلاقيهوش، فتقرر تطلع لفوق. المية بقت عالية لدرجة إنها توصل للسطح. تفتح دولاب قديم وأخيرا تلاقي جين مغمى عليه. تديله الدواء فورا لكن الطفل ما يستجبش. أنا تنهار وتعيط وتعتذر له عن كل مرة سابته فيها. وفي اللحظة دي جين يفتح عينه ويقول لها إنها عمرها ما سابته. لما أنا ودعت جين قالت له يستنى جوه الدولاب لأنها هترجع له، وهي فعلا وفت بوعدها. وفي نفس الوقت يتكشف إن النيازك ضربت الصاروخ اللي كانت أنا عليه وأصابتها إصابة خطيرة، وقبل ما تموت طلبت من مديرة المشروع يستخدموا عقلها في المحاكاة علشان تفضل مع جين مرة تانية. العلماء سحبوا ذكرياتها ورفعوها على النظام على أمل إن ده يساعد البشرية تكمل. على السطح رجال الأمن بيقربوا وموجة مية ضخمة قربت تغرق المبنى كله. أنا تدي جين النضارة بتاعته وتقول له يعوم. جين ينط في المية وفي نفس اللحظة رجال الأمن يمسكوا فلاش باك يوضح إن جين وابن هيان مو كانوا أطفال اتطبعوا في المعمل علشان يطوروا ذكاء الطفل الصناعي، وده يفسر ليه رجال الأمن كانوا شايفين إن ممكن يسيبوهم لأن اللي محتاجينه هو البيانات بس. جين قابل جوان بعد ما التجربة كانت بدأت فعلا، ومع كده جوان وافق يكون أبوه وحبه بجد وتعلق بيه. ولما جوان مات موته أثر على أنا وعلى جين بشكل كبير. نرجع للحاضر. المحاكاة قربت تعيد نفسها. أنا تقدر تفلت من إيد رجال الأمن وتنط في المية علشان تلحق ابنها. بعد ما تقع وسط البيانات وتعوم في المية أنا تطلع على السطح وتلاقي جين متمسك بهوائي، تحضنه جامد وتقول له إنهم هيعوموا سوا، لكن موجة قوية تسحبهم الاتنين. من اللحظة دي أنا ساعدت جي سو وساعدت الست الحامل وفضلت جنب جين لآخر لحظة. النظام يلاحظ إنها ما كانتش أنانية ويعتبر إن المحاكاة اتكملت بنجاح. في الآخر الذكاء الصناعي بتاع أنا وجين يتحط في أجسام جديدة اتطبعت مخصوص ويتبعتوا لكوكب جديد علشان يبدأوا مجتمع جديد مع ذكريات البشرية كلها. وبكده ينتهي فيلمنا. ما تنسوش اللايك والاشتراك، وشكرا لوقتك ومشاهدتك. مع السلامة.